احنا شو نريد؟ نريد من الشعب العراقي يعرف بين البرلمان فاشل، حكم برلماني ما نريد، نريد حكم رئاسي. خلي ينتهي هالوضعيه كلها. بعد من يجي رئيس دولة جديد نقدر احنا نحاسبه 4 سنوات، نقدر نقيله. مو هذا الاعلان اهم شيء، اهم شيء الاعلام.